اليوم راح البصرة اشوف اللعبة النهائية مال منتخبنا، وجبت علاقتي خليت فيها العلم وخليت فيها الكبوس وخليت فيها هاي الجنطة، وخابرت على الولد قلت لهم احنا مجمعين مطعم حج حسين عم تجينا المشات ومن هناك نطلع. وهسه طلعت متجه يم المطعم ولقيت الولد موجودين نسحق لنا كوب شاي قبل لا تجي المنشآت. وهسه جتنا المنشآت، احنا من 6 واقفين جونا 8:30 صدق كذا. اول ما صعدنا بلشت الهوسات الوطنية والولد قام يرقصون معودين. بعدنا ما وصلنا البصرة ونزلنا الساحة ببابل، وهسه نزلنا جبنا حلويات. يقلب الملعب على الشعب، شوفه شوفه بايش عندنا هداف، شوفه شوفه. وصلنا البصرة والحمد لله والشكر بالسلامة. واول ما وصلنا بال4 الصبح طلعنا متجهين للملعب، صارت الساعة 7 واحنا بعدنا نمشي. كانت اعداد كلش قوية، يعني ما يقارب 100,000 شخص واقفين يم البوابات مال الملعب. وهنا بلشت المأساة عندنا، صارت دفع وصارت هوسة ووقعنا بالطين واللاعبين طوب، وصارت حالات اختناق كلش قوية.